الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 11 من مايو، واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات كوستانتينيفكا وفي اتجاهات كراماتورسك، لكن أيضا كان هناك عمليات ضغط كبيرة من قبل الجيش الأوكراني في جبهة زابوروجي، وأيضا في اتجاه معين في كراماتورسك. فما الذي حصل بين الروس والأوكران في هذه الساعات الأخيرة؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من العمليات في محيط مدينة كوستانتينيفكا، حيث سيطرت الوحدات الروسية على قرية نوفوديمتريفكا الموجودة هنا شمال مدينة كوستانتينيفكا كما تلاحظون. هنا فرض الجيش الروسي سيطرته على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. أكمل السيطرة على النصف الشمالي من هذه البلدة على طول هذا الاتجاه. كان التقدم للوحدات الروسية بعمق 970 مترا وبعرض 530 مترا. الوحدات الروسية بسيطرتها على نوفوديمتريفكا تحاول كما قلت لكم عدة مرات أن يكون لها قاعدة تنتقل بها من المنطقة هنا باتجاه مولوشاركا. إضافة إلى ذلك تحاول التقدم على طول المنطقة بمحاذاة المدينة والضغط على المدينة من الجهة الشمالية، يعني محاول على ما يبدو للتقدم وتطويق القوات الأوكرانية بهذا الاتجاه والضغط على خطوط إمدادهم. العمليات يعني نظرا لأن مدينة قسطنطينيفكا كبيرة جدا لا تقتصر فقط على هذا الاتجاه، بل يعني هناك معارك في الجزء الشرقي، حيث لا تزال تعمل القوات الروسية بعد التقدم الأخير في هذه المنطقة على طول هذه الأحياء. وفي منطقة الغابات هنا حيث يوجد أكواخ مع عمليات يعني خط اشتباك لم يتوقف منذ أشهر في هذه المنطقة الموجودة هنا، مع عمليات ضغط كبيرة من قبل الجيش الروسي في كامل هذه المساحة الموجودة هنا. يحاول الجيش الروسي التقدم في الوسط وفي الجزء الغربي. لذلك أقول لكم مجددا كوستانتينيفكا مدينة كبيرة جدا، والضغط فيها يعني يحتاج قوات كبيرة، خطط ذكية، ومعدات معينة يعني تختلف من طريقة لأخرى حسب كل حالة. إضافة لذلك فيما يتعلق بالعمليات بالمنطقة القريبة، كان الجيش الأوكراني على بعد عدة كيلومترات من جبهة كوستانتينيفكا في جبهة كراماتورسك هنا كان قد ضغط بشكل كبير في ماركوفي، وتمكنت القوات الأوكرانية من استعادة السيطرة على هذه المنطقة. نحن نتحدث هنا تقريبا عن نحو 60% من هذه القرية أصبحت تحت سيطرة القوات الأوكرانية على كامل هذا الامتداد باللون الأزرق. كان التقدم الأوكراني بعمق 1.68 كيلومترا بعرض 1.13 كيلومتر. القوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان العمل في هذه المنطقة وإبعاد الجيش الروسي. لماذا؟ هنا السؤال الهام. لماذا؟ لأنه ببساطة هنا الجيش الروسي موجود إلى الجهة الغربية من القناة المائية، هذه القناة المائية، والجيش الروسي موجود في هذا الاتجاه. يريدون إبعاده قدر الإمكان، أولا لحماية قسطنطينيفكا من الجهة الموجودة هنا، يعني بعض الجيش الروسي هذا التجمع الكبير من ضمن شازيفيار. ثانيا يحاولون إبقاء خطوط القتال مع الجيش الروسي عند القناة المائية هنا. هذه هي القناة المائية يعني تحمي سلافيانسك وتحمي كراماتورسك. والجيش يعني الأوكراني يركز بشكل كبير على أن تصبح هذه القناة خطا دفاعيا على الأقل في الوقت الحالي لمنع الجيش الروسي من إحراز مزيد من التقدم، خاصة في ظل الهجمات القوية والمستمرة نقاط الاشتباك الموجودة في محيط هوليفيفكا ومنكيفكا وغيرها باتجاه ديبروفا من المنطقة. إلى الشمال أكثر كان الجيش الروسي أيضا قد تقدم في جبهة كراماتورسكا، وكان التقدم في ليبيفكا. هنا المعركة قائمة بقوة، وكيف ذلك؟ تابعوا التفاصيل. بداية تقدم الجيش الروسي ليسيطر على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. هذا التقدم كان بعمق 310 أمتار بامتداد الكيلومتر. المعركة هنا إن كنتم تلاحظون أمرا هي مساحات مفتوحة ومنطقة غابات في هذا الاتجاه، وبالتالي يعني الطرفين لديهما القدرة على التحرك والمناورة وسط أحزمة الأشجار الموجودة والغابات وغيرها من التضاريس الطبيعية التي تساعد يعني في الحركة.
والقوات الأوكرانية قريبة من هنا في ري أولكسندريفكا، مع عمليات مستمرة للقوات الروسية باتجاه المنطقة. لذلك يعني هناك خط تماس كبير وقوي جدا بين الطرفين. الروس يسعون للاقتراب من ري أولكسندريفكا عبر السيطرة على ليبيفكا والتقدم أكثر إلى ري أولكسندريفكا من الجهة الغربية، خاصة بعد أن كان الجيش الروسي قد نجح بالتقدم في وقت سابق بهذا الاتجاه وبهذا الاتجاه. وكما تلاحظون يعني القوات الروسية تحاول تضييق الخناق على القوات الأوكرانية في ري أولكسندريفكا. هذا أمر واحد. ثاني أمر، العمليات الروسية أيضا تقترب من ميكولايفكا، وتشكل أيضا بدورها خطا دفاعيا هاما وكبيرا كبلدة عن سلافيانسك المدينة كما تشاهدون. ثالثا، القوات الروسية لا تزال تحاول التحرك في المنطقة هنا، لكن مع ساعات الصباح كان هناك هجوم أوكراني في المنطقة. يعني في محاولة لإبعاد الجيش الروسي لم تتغير خريطة السيطرة، ولكن تشهد تيتيانيفكا وبريشيب معارك قوية جدا. يعني فتح الجيش الروسي لجبهة جديدة في المنطقة هنا يعد أمرا في غاية الأهمية، وبالتالي تتوسع الجبهة بشكل كبير، تزداد النقاط التي تقاتل بها الطرفين، وعلينا أن ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. في جبهة زابوروجي ما الذي حصل؟ في جبهة زابوروجي كانت القوات الأوكرانية قد واصلت تقدمها وتوسيع السيطرة في بريمورسكي. هنا نتحدث عن القطاع الغربي. قوات من اليوم 22 من الجيش الأوكراني كانت قد تقدمت في هذا الاتجاه، سيطرت على كامل هذه المنطقة هنا باللون الأزرق. هذا التقدم الأوكراني كان بعمق 520 مترا بامتداد 2.34 كيلومتر. القوات الأوكرانية لا تهدأ. البعض كان قد سأل ماذا قد تبقى من بريمورسكي. طبعا تبقى هذا جزء من بريمورسكي تحت السيطرة الروسية، تحاول القوات الأوكرانية السيطرة عليه. لكن أعود لأقول لكم، المعركة ليست فقط في بريمورسكي، بل في ستيبنوهيرسك وفي كامل هذه الجبهة. يعني نحن أمام خط جبهة على كامل هذا الامتداد بين الروس والأوكران، يحاول كل طرف يعني التقدم. ولكن حاليا المبادرة للقوات الأوكرانية، ولا تزال الاشتباكات قائمة من منزل إلى آخر، من مبنى إلى آخر في بلدة ستيبنوهيرسك، وهذا أمر يعني صعب على الطرفين. كذلك الأمر فيما يتعلق بالعمليات في القسم الشرقي من جبهة زابوروجي. تحاول القوات الأوكرانية الموجود هنا شن بعض العمليات الهجومية، إحراز بعض النتائج. أحبائي، أريد يعني في هذا الفيديو أن أقول لكم أمرا. المعركة في بوكروفسك وميرنوغراد مستمرة ولا تهدأ، وكذلك الأمر في جبهة دانيبرو، سواء في نوفا بافليفكا حيث يحاول الجيش الروسي مواصلة التقدم بعد أن كان قد نجح في الفترة السابقة بالسيطرة على مساحة واسعة، قد استعاد السيطرة عليها. وتستمر محاولات الأوكرانية في جنوب دونيتسك للقيام بعمليات اختراق. ولكن هناك أمر أيضا كان لافتا، وهو العمليات في اتجاه ستاريستيا في المنطقة هنا. بالرغم من المبادرة الروسية في المنطقة هنا للضغط على إزبيتسكي، إلا أن الأوكران كانوا يحاولون شن هجمات باتجاه ستاريستيا والاختراق في العمق، وكان هناك محاولات تصدي من الجيش الروسي. هذا كان كل شيء حتى الساعة. أعود لأطلب من حضرتكم، هناك الكثير من الفيديوهات في القناة. هناك يتم أحيانا نشر 4 فيديوهات على الأقل، أحيانا 3. أتمنى أن تشاهدوا كل هذه الفيديوهات وتشاركوها ليستفيد الأصدقاء مع دعم القناة بشكل كبير لتتوسع. وشكرا لكم دوما على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.